مرحبا، معكم دكتورة رولانا فيصل علي، أخصائية طب الأطفال وحديثي الولادة. بحلقة اليوم رح أحكي عن أسباب السعال، خاصة بهالأيام عم بنشوف كتير حالات من السعال يلي عم بتطول عند أطفالنا. فشو هي أشهر أسباب السعال؟ رح نتعرف عنها واحدة ورا الثانية ونشوف كيف نحن رح نتعامل معها، وشو هي الأخطاء اللي لازم نبعد عنها لما يصيب طفلنا السعال. بداية أسباب السعال كتير، والسعال هو ما مرض، هو عرض لمرض معين، فرح منشوفه موجود مع عدة أمراض. لذلك التعامل مع السعال بده يكون مختلف بحسب الحالة وبحسب السبب يلي أدى لهيدا السعال. فأكثر سبب منشوفه منتشر بين أطفالنا كسبب للسعال هو حساسية الصدر. حساسية الصدر اللي بتكون مجرد حساسية لحد ما نوصل لحالة مزمنة اللي هي الربو. فبالنسبة لحساسية الصدر، السبب هون أكيد هو رح يكون عنا قصة عائلية. أحد أفراد العيلة، أب ولا أم أو أخ أو أخت، عندهم مشكلة حساسية. طبعا أي نوع من الحساسية، سواء كان حساسية صدر أو حساسية جلد أو حساسية أنف، فممكن بالتالي هيدا الشيء يتظاهر عند أحد أطفالنا بوجود حساسية الصدر. طبعا سبب السعال هون لما يتعرض الطفل للمثير خارجي، للسبب اللي بيؤدي لحدوث أو انطلاق فعل التحسس عنده، واللي هو ممكن يكون عبارة عن روائح بالبيت، سواء كانت هالروائح هي عطر ولا كانت روائح الطبخ، روائح الألي مثلا، أو ممكن يكون دخان اللي ممكن يكون عبارة عن السجاير يلي ممكن يكون أي أحد أفراد العائلة عم بيدخن، سواء كان سجاير ولا كان أرجيلة، واللي ممكن تكون عبارة عن مثلا بخاخات ملطف الجو، أو بخاخات طاردة للحشرات، أو مثلا الانتقال المفاجئ من جو حار لجو بارد. كل هي عبارة عن أسباب بتؤدي لانطلاق فعل التحسس عند الطفل، واللي ممكن يتظاهر بحساسية الصدر يلي رح يعبر عنها بالسعال. السعال يلي بيكون مترافق مع حساسية الصدر ميزته انه اكثر شيء بنشوفه بالليل او اول ما يفيق الطفل الصبح من النوم، وخلال السنة اكثر فصول بصير فيها هيدا نوبة الحساسية وبتنطلق موجة السعال هي، فهي بفصل الخريف وفصل الربيع. فنحن أهم خطوة بعلاج السعال المترافق مع حساسية الصدر إنه نكون نحن عم نعطي طفلنا العلاج الوقائي بشكل صحيح، مثل ما وصف طبيب الأطفال اللي فحص طفلك وشاف وضعه وحدد الخطة الوقائية والعلاجية لطفلك، وكمان نبعد طفلنا عن هالمثيرات الخارجية مثل ما حكينا. طبعا كتير سعال حساسية الصدر مميز، واللي هو بيكون غالبا نسمع صوت نحن بنسميه زفير بالصدر أو تزحيق بالصدر. هيدا الصوت خاصة نسمعه أثناء الزفير، فهيدا شغلة مميزة لسعال حساسية الصدر. تاني سبب من الأسباب الشائعة لموضوع السعال فهي التهاب القصبات الهوائية أو نزلات الشعب الهوائية. طبعا اللي ممكن يكون سببها فيروسي أو ممكن يكون سببها بكتيري، فالعلاج رح يختلف على حسب السبب، وهذا الشيء بيحدده طبيب الأطفال يلي فحص طفلك وشاف وضعه، هو بيبين معه إذا السبب فيروسي ولا سبب بكتيري. طبعا هون الحالة بتكون مترافقة مع أعراض ثانية، أعراض رشح، أعراض زكام، تعطيس، ممكن يكون كمان في عنا ترفع حروري أو سخونية عند الطفل، ممكن يكون طفل بحالة عامة جيدة أو ممكن يكون طفل بحالة عامة سيئة، تعبان، ما قادر ياخد نفس، في صعوبة بالتنفس. طبعا العلاج رح يختلف بحسب الحالة، حالة طفلك. فالحالة العامة إذا كانت عند طفلنا جيدة فممكن نحن نكتفي بعلاج السعال بالبيت،
أو إذا كانت الحالة العامة عند طفلنا سيئة فمباشرة لازم يتم فحص طفلنا حتى نحدد شو هو سبب هالسعال هيدا، ويتم العلاج بشكل مبكر حتى ما تتطور الحالة معنا لا سمح الله. الأسباب الشائعة للسعال هو التهاب القصيبات الهوائية أو التهاب الشعيبات الهوائية اللي هي أصغر من القصبات الهوائية. طبعا هيدا شائع عند الأطفال اللي أعمارهم أصغر من 2 سنين، سببها غالبا فيروسي، علاجها عرضي محافظ، يعني نحن بدنا نعالج بس الأعراض. بعض الحالات اللي بتكون عند الأعمار الأطفال اللي كتير صغيرة اللي بيكون صعب إنهم ياخدوا حاجتهم من التغذية والسوائل، ممكن بهذه الحالة نحن نحتاج إنه ندخل الطفل إلى المستشفى حتى يتم إعطاء تغذيته عن طريق الوريد. طبعا علاجها الأساسي أيضا هو جلسات الاستنشاق البخار أو جلسات الإرزاز، وبحاجة طبعا لفحص طبيب الأطفال حتى هو يحدد سبب هالسعال، هل هو فعلا التهاب قصيبات هوائية ولا لا. طبعا ممكن تترافق أيضا مع أعراض الرشح والزكام، وممكن مع سخونة بسيطة. أما بالنسبة للأسباب الأخرى الشائعة فهو التهاب الحنجرة من الأسباب الشائعة للسعال عند أطفالنا، وسعالها بيكون مميز، سعال بيشبه صياح الديك، ممكن تترافق أيضا مع بحة بالصوت. ببعض الحالات ممكن كمان تكون سببها فيروسي، ممكن يكون أحيانا سببها بكتيري، فالعلاج رح يتحدد حسب السبب. هلا أغلب الحالات الشائعة واللي بتكون تقريبا يعني بتبلش بصورة مرعبة ولكن علاجها بسيط، وعلاجها عبارة عن جلسات استنشاق البخار. ببعض الحالات الشديدة ممكن نحتاج لجلسات إرزاز الأدرينالين، وهذا الشيء بيتم فقط بالمستشفى. وطبعا الطبيب اللي فحص طفلك وسبق وشاف شو هي الحالة هو اللي رح يكتب لك العلاج المناسب لطفلك. ممكن مثل ما قلنا تترافق مع بحة بالصوت. ببعض الحالات اللي بتكون بكتيرية ممكن نشوف في ارتفاع بدرجات الحرارة، هون الحالة بتكون شوي أخطر. لكن ممكن أنت ضمن البيت في حال شفتي طفلك فاق من النوم مع هالسعال المميز اللي هو بيشبه صياح الديك وبتحسي لطفلك مخنوق، ممكن كخطوة إسعافية مباشرة نفتح ماء الدافئ جوا الحمام، نعبي الحمام ببخار هالماء الدافئ ونعرض طفلنا لاستنشاق هيدا البخار. بتخفف من الحالة وبتحسن من الحالة، وممكن تخفف من تورم جدران الحنجرة اللي تعمل هالحالة من الاختناق عند طفلنا. وخامس سبب من أسباب السعال عند أطفالنا وأسباب شائعة تعتبر هو حساسية الأنف وأيضا التهاب الجيوب الأنفية. طبعا حكيت أنا بفيديو عن التهاب الأنف التحسسي، فيكم تشوفوا حتى تتعرفوا على أعراضه وكيف بنعالجه. ولكن ممكن نسأل سؤال، شو علاقة السعال بالأنف أو بالجيوب الأنفية؟ طبعا لما يصير عندنا التهاب بالجيوب الأنفية أو لما يكون في عندنا حساسية بالأنف رح يمتلئ الأنف وتمتلئ الجيوب الأنفية بالمخاط وبالمفرزات. طبعا هيدا المخاط وهيدا المفرزات وين بتجي يروح؟ خاصة بالنسبة للأطفال الرضع أو نحن كمان حتى نحن الكبار لما ننام، هل المفرزات هي بترجع رجوع خلفي للبلعوم ولا الحنشرة وبتعمل عنا حالة مثل تهييج للحنجرة وتهييج للبلعوم حتى يصير في عنا هيدا السعال اللي نحن بنسميه سعال بالتقطير الأنفي. فبيتهيج عنا هون السعال. وطبعا علاج السعال هون هو حتى نعالج نحن المشكلة الأساسية اللي هي التهاب الجيوب الأنفية أو حساسية الأنف. سادس سبب من أسباب السعال الشائعة عند أطفالنا هي في عنا شيء نسميه السعال التعودي. أطفال بيسعلوا بشكل متواصل، كل شوي بيعمل هيدا الطفل. امتى نحن بدنا نشخص انه عنده هذا سعال تعودي؟ طبعا لما يكون طبيب الاطفال فحص طفلنا بشكل كامل، شاف انه طفلنا ما عنده اي مشكله، ولما نكون طفلنا عم يسعل فتره طويله اكثر من شهر، عنده هيدا السعله المتواصله واللي ما ارتاحت ولا على علاج، واللي ضمن الفحص ما شفنا شيء. وكمان خلينا نقول اذا لهينا طفلنا أو
كان عم يلعب والتهى بالتفكير عن التفكير، يعني بتغيب هيدا السعلة، أو هو ونايم ما بيسعل، فغالبا هيدا بنسميه سعال تعود. كمان من أسباب السعال اللي ممكن نشوفها عند الأطفال الصغار بالعمر هي السعال اللي بسبب استنشاق جسم غريب، أو بنسميه استنشاق جسم أجنبي. وهيدا الشيء اللي ممكن تكون حبة مكسرات، ممكن أي أداة صغيرة موجودة بالبيت حتى الطفل بتمه، فبالتالي يصير في عنا انسداد بالمجرى الهوائي، ممكن تعلق بالحنجرة، تنزل على القصبات، تعلق بأي مطرح ضمن المجرى الهوائي، فبتعمل عند الطفل نوبة سعال مفاجئة وبشكل متواصل. وممكن نلاحظ انه طفلنا عنده ضيق بالنفس. طبعا ممكن تمتد هيدي الحالة على ايام من السعال المتواصل عند طفلنا، واللي ما يستجيب لاي نوع من العلاج. فبنعمل نحن صورة أشعة لطفلنا، إذا ما ظهر هالجسم الغريب على صورة الأشعة ممكن نشوف نحن بالرئة، ممكن نشوف انخماص بالرئة أو انتفاخ، فهيدا يدلنا أنه نحن في عنا مشكلة أو في عنا شيء انسدادي سببه جسم غريب بالصدر أو بالمجاري الهوائية عند الطفل. وبالتالي ممكن نحتاج بهذه الحالة لتنظير قصبات حتى يتم انتشال هالجسم الغريب. بالنسبة للأسباب اللي هلأ صفت ما عاد شائعة، خاصة بعد ما صار عنا تطعيم السعال الديكي واللقاح اللي بيتاخد بشكل روتيني لغالبية أطفالنا، فقلت نسب إنه نحن نشوف سعال ديكي عند أطفالنا. لكن ما بيمنع نحكي عنه، وخاصة إنه السعال بموضوع أو بمرض السعال ديكي كتير مميز. بيجينا نوبة سعال 10 مرات هيك ورا بعض، بنهايتها بيشهق الطفل شهقة قوية. بعد هيدا الشهيق بعد هالشهقة بيصير في عنده استفراغ، فهي الصورة كتير مميزة للسعال ديكي. طبعا سببه كتير، وهو بحاجة للعلاج بالصادات الحيوية اللي على قائمتها الأريثرومايسين، وطبعا هذا الشيء بحدده طبيب الأطفال اللي فحص الطفل وشاف شو وضعه ولمدة لا تقل عن أسبوعين. هي أغلب الأسباب اللي ممكن تكون سبب بإحداث السعال. مثل ما حكينا السعال هو عرض وليس مرض بحد ذاته، فعلاج السعال بيعتمد بالأساس على علاج السبب. نحن إذا ما عالجنا السبب فما رح يتعالج السعال. كنت أنا معكم دكتورة رلانا فيصل علي، أخصائية طب الأطفال وحديثي الولادة. بتمنى أكون فدتكم بهذه الحلقة. إذا كان في أي سؤال حابين تسألوني اكتبوا لي بالتعليقات، أي موضوع حابين أحكي عنه كمان اكتبوا لي بالتعليقات. شكرا للمتابعة.